الترجي بسرعة جاكيتي، كرة إلى يان ساس، متابع من عزيز السيح، المساندة تأتي من معز الحاج علي، ملعوبة بلمس يان ساس مرة ثانية، كرة تمريرة جميلة جدا خطيرة للترجي، والهدف الأول. هذا الترجي النادي التونسي عائد بقوة وفي عودته لا يرى أحدا. شيء كبير يا تقا، شيء كبير يا الترجي، شيء كبير بلمسة ممتازة جدا، ومضة هجومية روعة، فن فن فن، الفن الفن في اللقطة الأخيرة. شوف ساس، يا سلام، كرة ملعوبة، الحاج دراجر يعطي كرة يا سلام إلى حسام تقا، هدف أول للترجي. عادت أيام المتعة والفرجة لأصحاب السعادة للترجي الرياضي التونسي. دراجر كرة على المقاس، assist روعة إلى حسام تقا في شباك البقلاوة والملعب التونسي في يوم التمسك بالصدارة والتحليق في سماء العاصمة والترتيب. الترجي يسجل الهدف الأول. هذا الترجي الرياضي التونسي عائد بقوة وفي عودته لا يرى أحدا. شيء كبير يا الترجي، شيء كبير.